اسعد الله صباحكم اخوان واخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم مزيانين. اليوم ندير لكم واحد الفيديو جديد ان شاء الله و على قناتكم الحياة في تيلميرات. واخا الجو ما كيسمح ليناش، ولكن حاولنا ما نضيعو حتى فرصة ان شاء الله. هذا الفيديو هذا كما كتشوفوا مورايا، الموضوع ديالو هو موسم جني الزيتون. هو معنا السي رشيد، راكم دابا عارفينو، ولد لاله كنزه اللي كتعرفوها كذلك. دابا كيسقط الزيتون. المهم حنا غادي نقدم لكم هاد النهار هاد العمل ان شاء الله الرحمن الرحيم، وانتم كتشوفوا معنا نحاولوا نلقطوا الزيتون ان شاء الله. خليكم معنا ما تزفوش. ها انتم المهم البركة اللي كاينه الحمد لله غنجمعوها. هاد العام الزيتون قليل قليل بزاف، ومخا حنا نعرفو نحيدو غير نديرو الملحة وناكلوه وصافي. هذا هو اللي كاين. ها هو السي رشيد راه خدام. راه كاين الشرقي بزاف هاد اليومين هادي. ما درناش داك الباش اللي كيكون لتحت، قال لك اللي راشد بانه ما يصلحش مع الريح، بقيت شتت. ايوا ونحاولوا ان شاء الله نلقطوه هكذا باذن الله. يلاه تبارك الله عليكم، ما تمشيوش بعيد، انتم معنا. الشيبة البلدية هادو راه خواتاتي، خاصك كتعرفوا على كنزه خوتي تعاونوا معنا في هاد المحنة مع هذا الريح. ايوا صافي. الاخوان احنا عاوتاني جينا لهاد البلاصة هادي عاوتاني. اميره، هي اميره بنتي حتى هي كتنفط الزيتون. اما انتظار يجي رشيدي هو اللي كينفط. ايوا حنايا نستغلوا الفرصة وناخذوا لكم شي فيديوهات. ايوا انتم ايوا يبقاو معنا ان شاء الله حتى نوريهم هادشي اللي كاين ان شاء الله. باش تعمر هاد الميكا نقطعوا الفيديو، تعمر هاد الميكا، نعمروا هاد الميكا كاملة عاد نديروا تصوير ان شاء الله. ايوا سيدي تبارك الله عليكم. لا كنحاولوا سميتو نحطو شي شوية هنا. انا غير كندير محاوله، راه ما كنعرفش بزاف، غير على ما يجي رشيد. كنضربش بزاف باش ما يطيحلناش الزيتون في هاد الخشه هذا اللي هنايا. في الانتظار ان شاء الله غادي نحاولوا نريكلو هادشي كامل ان شاء الله. اميره جبديتي من هنا وقالت لوحي في لوحي هنا باش يصلح لهم في الجميع. كندير. يلا سير سير بابا سير. هذا هو اللي كنسميوه موسم جني الزيتون. موسم جني الزيتون. ايوا هذا هو، هذا الموسم، هذا هو القصة. وما نطولوش عليكم ان شاء الله، حنا معكم في الفيديو ان شاء الله. هنا كنحرقوا داك الشطب اللي غير زايد هنايا، ها هو اللي كتشوفوه. فهمتي فاش سميتو زبرنا الزيتون العام اللي فات وخرجنا على اخوه، ايوا باش يخوينا البلاصة، باش نخويو البلاصة ديال الزيتون. ضروري بنتي. ها هي، ها دابا كنشعلوا العافية بشوية بشوية باش ما تغلبناش. ولكن عيني كانت كتطلع الفوق، عاد دابا حبست شوية. ايوا هي خصنا نبعدوا عليهم ضروري. ها عيالات هما كي خدامين، رشيد راه الفوق تيسقط الزيتون كينفطو. ايوا حنا كنديرو عاوتاني الواجب ديالنا هنا. ها بنتي، ها تتخلينا تتحبس شوية عاوتاني باش ما تغلبناش، نلوحو حنا لهات. ها هي غادية. اخوان السلام عليكم مرة اخرى. كنا كنسقطو الزيتون تنجمعو واحد حداش واحد الرعده مجهده، حيت كان جري معاك تحط الطوموبيل في واحد البلاصة بعيدة، خفت تشدني تما الشتا والتغيس. ايوا عاد رجعت دابا جيت كنجري جيت جبتها، غنوريكم منين كنت غنجيبها. نتوما تشوفوا معنا الشتا، ها هي، شوف شوف تبارك، ها هي طاحت الشتا تبارك الله. شوف شتي طاحت واحد الشتيوه ما شاء الله، واحد الرعده فعلى تاركه الحمد لله. ايوا حنايا تبارك الله ما شاء الله. هانتوما الاخوان شي واحد الشتا تبارك الله دازت واحد الرعده، عرفتي الراس ديالي كيضرني بقوة الجري. شوف ما شاء الله قوس قزح. هيا دابا رجعت الشميشه. انا غنزيد لكم البلاصة ملي جبتها من لهيه، من تما جبتها. دابا رقيقه الشتا راه خليتهم لهاد كيجمعوا الزيتون داكشي اللي بقى، راه مازال ما كملناش. قوس قزح. اخوان جيت لعندهم هنايا لقيتهم صافي راه مشاو، طارت فينا العافية، الناس طفاتها الشتا. انا كنت داير ديك العافية اللي شفتو قبيلات. ها هو الزيتون بلاصة فين كنا كنجمعوه، هذاك الخش اللي كان هنا نقيناه، وكانت الدنيا كلها مكرفصه. ايوا الحمد لله حتى الغدا ان شاء الله ونجيو نكملو ديك الشجرة اللي بقات لنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وديك الساعة نكملو البقية ان شاء الله الرحمن الرحيم. خليكم معنا اخوان. السلام عليكم مرة اخرى، رجعنا لكم. كما قلت لكم قبيلة، الشتا اللي قبطتنا، حوايجنا فازكين، سخسخنا بالمعقول، ومع الشتا كيكون الخير تبارك الله. انا دابا غادي نشعلو العافيه، ها الفرنو غنسخنو وغادي نكمدو عظيماتنا ويكون خير ان شاء الله. اول حاجة كنبداو بالحاجة اللي رقيقه. هذا الدوم هذا راه يابس هنا. بسم الله. اجواء البادية راه حنايا راه تتعجبنا وخصنا نخدمو بها صراحه، نديرو داكشي تقليدي. ومن بعد غادي نشعلو العافية والامور مزيانه. 5 5. بسم الله. العافية ديالنا بدات كتشعل، نزيدو لها شي كما قيل. هادي فازقه، هذاك الكاغي تاع سيدي رشيد. هاكي ها انت وريهم اخاي العافية. والله ينجينا من العافية جهنم. ها نجينا ونجيكم الخوت. ايوا الاخوان، ها هو الفرن شعل، دابا نسخنو حويجاتنا.